السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وأهلا وسهلا في الجميع في أمسية شعرية تجمعنا في وطن الثقافة والأدب والشعر وإمارة الثقافة والأدب والشعر الشارقة اللي دائما عودتنا على أن تجمع الوطن العربي من كل أطيافه وكل أشكاله. دائما تجد المبدعون يجلسون على هذا المنبر يقدمهم بكل أشكال الشعر، مستمرين في العطاء. لذلك مجلس الحير الأدبي دائما وأبدا للشعر والشعراء. لذلك اليوم يبحث أبو محمد وإخوانه، يقول لما نقول هذا شاعر مبدع، يقول الشاعر المبدع وينه؟ أعطوناه. حنا أول من نحتوي الشعراء المبدعين. لذلك تحية إجلال لمهرجان الشعر والشعراء. وإذا رحنا نتكلم عن الشعر وأهم ما في الشعر والدور المغام من الشعر وفي مجلس الحيرة في تحديدا، نموذج أحيانا تستشهد بأشياء قد تكون قن ضميرك أو تكلمت عن أشياء لا تعنيك ولا تعني ضميرك، لكن اليوم من تجد يعني المبدعين على طاولة واحدة ومتواجدين شعريا، فهذا خير دليل على أن الشعر في ألف خير وألف سلامة، لأن مبدعين على هذا المنبر. اليوم دعوني أن أعرفكم، يعني أرحب في الجمهور، أرحب بالشعراء، أرحب في المبدعين من كل مكان اللي جو اليوم. دائما وأبدا نجد المبدعين متواجدين عندما يقرؤون أسماء إبداعية جميلة يتواجدون كل المبدعين على في مكان واحد. لذلك أنا عاجز عن شكرهم، عاجز عن تعديد أسمائهم الكبيرة صراحة، اللي بعضهم يفوقنا شعريا ويفوقنا إعلاميا ويفوقنا كل يعني مدارك الشعر. مبدعين والله العظيم، نتمنى أنهم اللي يقصدون وإحنا اللي نصفق لهم ونتابعهم. في المقابل دائما في التواصل الاجتماعي أو في علاقتنا في التواصل الاجتماعي ومن خلال ما ننشر من شعر نجد التفاعل عن بعد. في الأمسيات الشعرية نجد التفاعل عن قرب. اللي يحدد التفاعل منه الجمهور. إذا تفاعل مع الشعراء وجد الحماس، وجد أن الشعراء يقدرون يقدمون كل ما عندهم من شعر. ترى الشاعر نفسيا إذا وصل لمرحلة إن ما لقى أي تفاعل من الجمهور، خلاص ما عاد يقول جديدة ولا عاد يقول القصيدة اللي عنده، ويحاول يجيب القصيدة اللي قالها قبل حتى لا تنتهي هذه القصائد. اليوم وأنا يعني أتحدث عن اليوم وعن الشعر، وأتحدث عن يعني البيرق اللي مع ابن فطيس ماني خلف كان ما جيبه، والله كفو يا خلف. شاعر مبدع وجميل ورائع بكل مقاييس الشعر. أحد الأسماء اللي يعني خليجيا خلف المشعان. من ما يعرف خلف المشعان؟ والله العظيم اني اتمنى اني يعني اتواجد معاكم لاصفق لهذا النجم على ما قدم الشعر. في المقابل يعني اذا تحدثت عن عمر الهميد والعلاقه اللي تربطني مع هذا الشاعر الجميل والرائع، عمر الهميد رجل تبي بالمحاوره والله ابشر فيه، تبي بالشعر ابشر فيه، وبيني وبينه صولات وجولات محاور. شغال بس لا تكثر السنين يا ابو محسن. سنين وعمر الهميد يغدي الشعر يعني في جمالياته وروحه. هذا عمر الهميد، هذا المبدع، هذا الجميل، هذا الذي يعشق الإمارات، هذا الذي يقدم أجمل قصائد للإمارات سمعتها من هذا الرجل، ويستحق والله أن نصفق له كثير. يعني وأن جينا للهدوء والجمال الشعري، وأتوقع أننا نتحدث عن حقيقة شعرية، حقيقة لا تنتهي من جماليات ما يكتبها. شاعر يتعامل مع النص الشعري يعني وكأنه لوحة شعرية، يعني تحتاج إذا أن تقرأ ألوانها وتفاصيلها وبراويزها الشعرية وكل جمالياتها. إذا تحدثنا عن هذا فأنا نتحدث عن صالح الرئيسي الشاعر الجليل العماني. اليوم جلسة خليجية وجمهور عربي مختلف، يعني من كل العرب، ما عاد نقدر نحدد لا نقول سعودي ولا كويتي ولا إماراتي ولا جميع الدول موجودة، لكن من المملكة العربية السعودية ومن عمان ومن الإمارات ومن الكويت، يعني نجتمع كلنا على طاولة واحدة. أبو محمد يعني اللي أحب أقوله والرسالة الواضحة إن في الخليج ترابطنا لا يمكن أن نجد فيه أي شوائب. ما يظهر على السوشيال ميديا لا يمثلنا ولا يمثل أصلا أي دولة. هذه أشياء أقلام مأجورة لا تكتب إلا ضد الخليج وتفكك الخليج. نروح للشعر. طيب أقول أنا قصيدة ولا لا؟ تفضل. أنت أول شاعر تعد قصيدة. لا الشلة وأنت موجود صعبة علي. يقول سلام والشعر شعشع فالسما نوره.
يقول سلام والشعر شعشع فالسما نوره، والطيب رتب وفاه وجمل اسطوره، وانا من اهل الوفاء والمجد والعزه، وفي الشعر قلبي يبين صادق بشعوره، اكتب قصيده الفخر وتصفق العالم دام القصايد تجي في الصوت والصوره. اكتب قصيده الفخر وتصفق العالم دام القصايد تجي في الصوت والصوره، وشوش مع كل موضوع يشوشني صراع الافكار سوى داخلي ثوره، اصدق بيوت الشعر تجسيد للواقع، واكتب بيوت الشعر اقلام ماجوره، قصايد العشق عندي تسليه خاطر، وقصايد الفخر عند الناس ماثوره، قصايد العشق عندي تسليه خاطر، وقصايد الفخر عند الناس ماثوره، لو يكثر الشعر والشعار في الساحه يبقى للابداع عشاقه وجمهوره. لو يكثر الشعر والشعار في الساحه يبقى للابداع عشاقه وجمهوره، احب خشم القصيد اللي يجملني في قافياته وفوزانه وفي بحوره، لذا أبمدح حمارة فعلها وافي تمشي على العز لين تشب ديجوره، الشارقة شارقة للمجد والقمة كأنها الصبح لا من شعشع بنوره، الشارقة شارقة للمجد والقمة كأنها الصبح لا من شعشع بنوره، لذا الشارقة شارقة للمجد والقمة كأنها الصبح لا من شعشع بنوره، يسودها العدل والإحسان مبداها، وعلى تعاليم دين الحق مجورة، من كثر ما تسقي العالم سحايبها قلوبنا في الغلا والعز ممطورة، في مدرسة حبها حنا تعلمنا نفتح كتاب الغلا ونعبي اسطوره، الشارقة للثقافة عاصمة كبرى وفي كل ما يدعم الابداع منصورة، الشارقة للثقافة عاصمة كبرى في كل ما في كل ما يدعم الابداع منصورة، انا فدا الشارقة وانا فدا داري في سنين عمري وفي ايامه وفي شهوره، وارفع يدين الوفا وحيي الحاكم تحية ماخذة في خافقي دوره، سلطان شيخ الكرم رمز الوفا كله له وقفة في سما الأمجاد محفورة، سلطان شيخ الكرم رمز الوفا كله له وقفة في سما الأمجاد محفورة، الفعل يا القاسمي سلطان يشهد لك في نهضة الدار، فعلك واضح دوره من طيب راسك يكفيك يا سيد الوقفات، وقفاتك اللي على العز والامجاد مذكوره، من طيب راسك مكانك فوق في القمه يا سيد المجد، مجدك معتري نوره، من طيب راسك مكانك فوق في القمه يا سيد المجد، مجدك معتري نوره، من كثر ما دون التاريخ فزعاتك كأن نفسك على الطولات مأمورة، شوف كم مريت في لسان الفخر مرة، شوف كم مريت في لسان الفخر مرة، وفعايلك في عيون الناس مشكورة، عز الله إن لك مكانة غير عادية، واسمك على النايفات يسجل حضوره، من حنكتك من دهاك وكبر تفكيرك الناس في خير والأوضاع مستورة، الناس تواضعك سيدي طيبك ومعروفك ما غير الوقت منهاجه ودستوره، الناس يا سيد الوقفات تدعي لك وجمايلك في عيون الشعب مشكورة، يعزك الله بمن اسمه يعزونك في كل قول حكيم وآية وصورة. حاليا نروح لصالح تستاهل شاعر علم. مساء الخير عليكم جميعا، شكرا لسلطان الخير والثقافة على مكارمه الجليلة لخدمة الشعر والشعراء، شكرا لمجلس الحيرة الأدبي بممثليه وأعضائه على هذه الاستضافة الكريمة، وأخص بالشكر الأستاذ الشاعر بطل مظلوم رئيس المجلس استاهل أبو محمد، كما أرحب بإخوتي الشعراء الأستاذ الشاعر خلف والأستاذ الشاعر عمر، الله يجزيكم خير. بداية نهنئ مقدما دولة الإمارات العربية المتحدة قيادة وشعبا على اقتراب عيد الاتحاد. هذه القصيدة بعنوان درب المجد مهداة لمقام سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس الدولة. يا مزنة فوق الثرى مسفهلة،
بحرك شهد ورمالك الدر منضود. والله لو نفداك بالعمر كله نحتاج فوق العمر عمرين ويزود. 7 مجرات نزلت بالأهلة تفرش نواحي الأرض براق ورعود. زايد طيب الله ثراه، زايد غرس حاضرك بالمجد كله، والمجد لك والعز لك درب ممدود. واليوم عهدك مستنير سجله في حفظ راس الطيب ومقدم الجود. الحر ابو خالد شطير النسله للضد، يوم ان المشارق غدا سود. شيخ مصاعيب الليالي تدله ويحلها بالسلم ولا ببارود. شيخ مصاعيب الليالي تدله ويحلها بالسلم ولا ببارود. ياسي ويا سهل الفروع الأصل الفروع المضلة، منبعها للطالات من جدها العود. حرة عظيمة هي الإمارات والله، وأنا أعماني بحبك اليوم محسوب. ومن سلطنة عمان اليوم نترجم الحب كل بونا في الخليج للإمارات الحبيبة. من سلطنة عمان إلى الإمارات، وعمر الهميد المبدع والجميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. أبو محسن شاعرنا الجميل ما خلى علينا شيء من القصيد والكلام، ما شاء الله خذاه كله. وأنك علومك وقصيدك طول عمرك. أنا ما أقول إلا أني سعيد معاكم في هذه الأمسية، وأتمنى أن ننال على الإعجاب. قصيدة في معزبنا سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله. 3 أبيات مدخل قبل القصيدة الرئيسية. أقول يوم دورات الليالي دمسني، يوم دورات الليالي دمسني، قمر بني ياس اكتمل في تمامه، نور طريقي والكفوف اسعفني، واشرق علي صبح تقطع ظلامه، نذر وبرقبتي يا ابو خالد اني لحفظ جميلك لين يوم القيامه. يقول يا ابو خالد نودك والله ونفتديك، يا ابو خالد نودك والله ونفتديك، وانت روض البلاد وغافه وفلها، الوجيه الرضيه كلها تحتريك، والقلوب بغلاتك نابضه كلها. كل بشت مزري والدهن يرتديك، وكل دولة تدلك ما انتهت دلها، يا سمو الأكابر يا زبون الدريك، يا عشيق المكارم تخطبك خلها، يا كبير الهقاوي يا غياث الهليك، تحتك الأرض تتباشر على حلها، قبل لا ترضي شعبك مرضي والديك، يا عساها سنينك تبطي وعلها، أنت نعمة عظيمة نحمد الله عليك، وانت شجرة تهنينا تحت ظلها، كثر مدة يمينك والعطا في يديك، كن غر السحايب معك وتهلها. سلام عليكم. يقول سلام يا فخر الخليج الإمارات، جينا نقول الحب العيال زايد، للشعر عنوان وطريق وعلامات، وانتم محبتكم عيون القصايد. حبيبنا يعني نجم الشمال وشاعر الشمال خلف المشعان، رجل يعني شاعر، لا شو نقول عن خلف وش نخلي. سم يا ابو موسى. مساكم الله بالخير، سعيد بتواجدي بينكم وشاكر المجلس الحيرة هذه الدعوة الكريمة، والله يجعلنا نقدم ما يليق فيكم في حضوركم. بقول بيتين، أول شيء أنا غردت فيها الصبح اليوم، متميزة بين الوجيه، حسنك علامة فارقة، مالك وسط عيني شبيه إلا صباح الشارقة. يا سلام، بغيت أسرقهن الصبح وصادني. حزم السعودية وعزم الإمارات، الله، هذه نظر عيني وهذه فؤادي، الصوت واحد والهدف والطموحات، قل سارعي ترتد عيشي
بلادي يشبه تكاتفنا جبال السراوات، عن بعضنا ما فيه موقف حيادي. دم ولحم ما هي مجرد علاقات، دم ولحم ما هي مجرد علاقات، وبرواحنا دون العروبة انفادي. نغضي اللي شفنا من الجار هفوات، ونعدي الزلات ونقول عادي، لكن اللي هبت رياح الخيانات موج البحر ما رايح يكون هادي. لا بالله إنه فوق روس الطويلات نقول للغادي من الناس غادي، في ظل حكام تشيل الثقيلات نحو القمم متشابكين الايادي. اخوان نوره محتمين الصعيبات، واخوان شمه قاهرين الاعادي. اخوان نوره محتمين الصعيبات، واخوان شمه قاهرين الاعادي. في رايهم تمشي شعوب وحكومات، وبرض الخطا ما يقبلون التمادي. ما فرطوا في حكمهم للمحطات اللي تشب النار في كل وادي. منابر الفتنه وقود النزاعات ما زعزعوا دور الخليج القيادي. هذا الصحيح اللي يبت الإشاعات ويرسم على بحر الخليج امتدادي. وابسط دليل من الوفا واصدق إثبات بعيون أهلنا بالإمارات بادي. قل سارعي بطويق ولا فبانات ترتد لك في جيس عيشي بلادي. سلامك. السلام. اي والله يستاهل. أنا مجاور البحر يعني في الشارقة. هذا النص هداء إلى مدينة الشارقة. تم. لؤلؤة البحر يا بنت البحر، لؤلؤة محارة درها الصافي. يا بنت البحر لؤلؤة محارة درها الصافي، يزين صدرها صوغ الجواهر قبلة الربان. يا سيدة المرافي نوخذاك المحمل الوافي، رباب بنت البحار الماجدين وشيخها سلطان. غزل من رملها كسوة رضاها وحسنها الضافي، ولبسها من الخير الكريم وقيمة الإنسان غنايمها من الدين الحنيف وعلمها الشافي. ومن يغنم ثراها ما يطوله عيب أو نقصان، يجاورني جدايل موجها والبحر بطرافي. تجاورنا على الملة الحنيفة واطهر الأديان، عليها من شآبيب المحبة شوفة اللافي. يا بنت الماء من أول صباها لضحكة الشيطان. يا سلام يا سلام. تنفيذ الأوامر أبو محمد. بس تم. نسمع الثانية، نسمع القصيدة الثانية. القصيدة الثانية إن شاء الله. ترى بعض الشعراء يبي يلتقط أنفاسه. يستاهل. الله يجزيكم خير. إن شاء الله إن شاء الله يا أبو محمد، بس أنا الظاهر علي فكرت قصيدة إن شاء الله. كل ما يمرني عطرها أقول يا رب، كل ما يمرني عطرها قلت يا رب، لا تحرم المشتاق نفحة عطرها. أفرك يديني يوم ينبت بها العشب، وأقول يا سبحان منبت شجرها. قصيدتي لو عادت الأرض تنحب، كنتي لها أغلى درة في بحرها. ترقص لها النجمات وتتسابق السحب، ترقص لها النجمات وتتسابق السحب. عشق نثرته مثل صافي مطرها. قصيدتي أشرب من المر بك عذب، إلين ينبت عشب أرضي خضرها. وارمي الأماني بكل ضحكة وكل درب، وفتح عيوني وكحل نظرها. وأقول عقب الجد يا رب يا رب، لا تحرم بلادي روايح زهرها. يقول جيتك قبل مرة ورحت وتعذرت، جيتك قبل مرة ورحت وتعذرت، وصفقت لي يوم العرب صفقوا لي. أبيك تمسكني اليوم من تعثرت، ما أبي تصافحني بلحظة وصولي. ما كنت متخيل أنا وما تصورت، خيبت ظني
واختلف بك ميولي للمصلحة تركض فيها تطورت وصار انتصارك من حوافر خيولي. سلام. ما كنت متخيل أنا وما تصورت، خيبت ظني واختلف بك ميولي للمصلحة تركض فيها تطورت وصار انتصارك من حوافر خيولي. تذكر قبل أيام يوم تكدرت خليت كل الناس واصبحت حولي، فكرت فيك وما اعتقد يوم فكرت اني الاقي فيك دهشة ذهولي. هذا انا متواضع وما تكبرت، ما همني ذولا وذولا وذولي، عادي لي منك مشيت وتغيرت، انا من 200 5 صفولي. السلام السلام. احرص على 5. ابشركم. لا صفوا احنا 6 ال5 بقى منهم 2 الحين. لا حول ولا. يقول الحب يطلع لا زرع مثل بذرة، الحب يطلع لا زرع مثل بذرة، واليا ثمر زاد الشجر من حفيفة، والرجل لا من جاب للناس عذرة، للمالكي يرجع ولأبو حنيفة، والسيف له مقبض وله حد شذرة، واللي تردى لا يلوح بسيفه، ولا الخيل سرج ودونها بنت عذرة، اللي سترها يعرف انها شريفة، حذرة خاوي خايب الراي حذرة، ما ينفعك بكس الظروف العنيفة، حلفت حلف وناذر اليوم نذرة، ان البشر في محتواها مخيفة، شخص نظيف ولو ملابسه قذرة أخير من قذر ثيابه نظيفة. سمع. أنا بكسر الحاجز الرسمي وبدخل غزل، وش رأيك؟ بيض الله وجهك. لجيت بوصف زينها، من زينها ضاع الكلام، وشلون أجل لو بكتب أبيات القصيد بزينها، ما هو بعجز اكتبها قادر أوصلها الغمام، عشان تومي للبني من فوقهن بيدينها، لكني أرفض وصفها من باب حشمة واحترام، ما ودي أخلط بلغلة بين القصيد وبينها، ما دام هذا شفها لابد من نقطة نظام، صلوا على ذكر النبي خاف الحسود يعينها، ما دام هذا شفها لابد من نقطة نظام، صلوا على ذكر النبي خاف الحسود يعينها، جتني كأية معجبة وأعطيتها بعض اهتمام، لكن بعد ما سولفت يا شيخ يسعد دينها، في صوتها بحت شجن تعزف ترانيم الهيام، أداءها وإحساسها وكلماتها وتلحينها، معها البلابل تنخرس ويبطل النوح الحمام، كنه يقول المعذرة ويني وهذه وينها، ما بين تحريم الحلال وبين تحليل الحرام، ما بين تسبيل الرموش وبين نظرة عينها، كنت حسبها لابسة غطوة وهي تلبس لثام، أثر الرموش انغمضت غطا على خدينها، كنت حسبها لابسة غطوة وهي تلبس لثام، أثر الرموش انغمضت غطا على خدينها، نسدلتهن يا سلام ونرفعتهن يا سلام، والله على كثرة سلام أهل السلام يعينها، اللي رقدت يصحى القمر واللي صحت روح ينام، سبحان منه وكون الشمس وفرق تكوينها، البيض منها صابهن غيرة وحيرة وانفصام، من لوذت في خافقي راح وطي من حينها، ملاك في هيئة بشر يا عاذلي كف الملام، لو هي على كيفي قسم رحت وطلبت ايدينها، ما لوم شعري لا غدا معها وصارية كلام، ما له جدع غير حدا يا زينها يا زينها يا زينها يا زين هالقصيدة. يقول خايل بروق السماء ما خايل بروق السراب، اللي وحي رعادها مثل المدافع رجته، أقرب علي من الفخر وعلى شوي من السحاب، يا بهجة عيون القصيد إن كان هذه بهجته، جت مد الهمة وجهها رحمة وباطنها عذاب، من يعترض حالولها يردم على دم هجته، استنشقت صبح الشمال ومضمضت قبل الغياب، وبل انتهاد في سما شرق الرياض ومجته، من قبلها حرفي تقل سيف مضايقها الجراب، ما بي أبين له زعل قلبي ويلقى حجته، أرى رقابا أينعت وخاف من قطف الرقاب، هذا الزمن لو يرجع الحجاج يتبع دجته، جساس
ما قصده زعل يوم انبغى الثار السراب، وكليب ما قصده غبا يوم استدار لسهجته. وش لك بطول السالفة ما ضرنا نعق الغراب، ولا تلحق غيوم السما دبك الكديش وعجته. بقطع الهرجة قبل يصيبكم منها اكتئاب، واكسر مثل نقط بس لا تقاطع هرجته. وبقلب الموجة غزل لا حزن فيه ولا عتاب، وريح هجوس القصيد من النحوس وصجته. العيون من روحي لها راح الذهاب بلا إياب، الفاتنة اللي ساكنة قلب البديل ومهجته. أحبها حب عنزة للمجد في سيرة عقاب يسد ما عليكم دول. العيون من روحي لها راح الذهاب بلا إياب، الفاتنة اللي ساكنة قلب البديل ومهجته. أحبها حب عنزة للمجد في سيرة عقاب، يسج معها هاج سبياتي وشح بسجته. ما ودي أصف حسنها خايف على بعض الشباب يرتج عقله من وصايفها وتبطي رجتها. بكتفي من وصفها في كم سطر من الكتاب اللي ما حد غيري قدر يفهم خوافي لهجته. من بيض يدها ما نفع خلطات تثبيت الخضاب، حتى الخضاب المغربي يعود يصيح الطنجته اللي افتحت. من بيض يدها ما نفع خلطات تثبيت الخضاب، حتى الخضاب المغربي يعود يصيح الطنجته. اللي فتحت دولابها قامت تخاطفها الثياب، كل يحاول يقنع الخصر بحلاوة طعجته. يعني وش أكثر من لميس بجنبها تطلع عتاب، لو شافها المحرم وسط مكة يضيع حجته. يعطيك الصحة والعافية. هذه لربما قصيدة اجتماعية لها خصوصية بالذات. يعني الصمت حكمة والحكي مثل الأحجار، الصمت حكمة والحكي مثل الأحجار، بعضه كريم وبعضه بدون قيمة. ما طار من عش المواليف مقدار، ولا ترضع الحرة لو الصدر غيمة. لك هيبة كالشمس وأقمارك أحرار، من وحي ربي منبت فيك شيمة. يوم البعض يسقي خمايله بالعار، تشرب عروقي من مخايلك ديمة. يوم البعض يسقي خمايله بالعار، تشرب عروقي من مخايلك ديمة. يلي كرمت الضيف واحسنتي يا الجار، وكنتي على ورد المعاني كريمة. لموعد والشمس تضرب بالأحجار، يا النادرة وانت الكريمة العظيمة. هذا نص ثاني بعد نص هذا النص لربما طويل شوي، كتب خارج الوطن في المملكة المتحدة في مدينة ليدز. هذه عاد ما أعرف الشباب أيضا من السلطنة يعرفونه كثير يعني. وأنا أشبك على معصم رحيلي أول المشوار، لأحزاني تراتي للمطر الساكن أحزاني. مدينة قلبها مثل البياض وعطرها الأمطار، تضم الشمس لدين المغيب وجفنها ساني. تساومني على ملح الحنين وضحكتين قصار، تشاورني من أول ليلة والبرد يقراني. تقول إن المدن مثل الفراشة وأجمل الأزهار، تعال نذوبك صيفي شتاي تنام بحضاني. مدينة تنفض الصبح بحياها وللحياة مقدار، وأنا في ذمتي هالعشق طاول كل وجداني. تعبت أفتل لها خيوط العتيم وأكتب الأشعار، تقول إن الوطن لو مات فيني ينخلق ثاني. تقول الأرض خضراء في جبيني واسأل الأشجار، وأنا عطر المطر في قلبها الأشجار. أحياني عذرت الأرض ما أعذر حنين لك عليك غار. تقول إن كان ثارك في وطن سافر وتلقاني، ولو تدرين من شرد عصافيري من الأوكار. عذرتيني إلى مني وهبت الريح جنحاني، وأنا أقرأ صلاتي يا المدينة للرحيل أعذار. أبي أستغفرك قبل المشيب يطاول أغصاني، تشكل من دمي لك يا المدينة لي وطن من نار. متى ما تشتهيني للورق شبي في جدراني، بضم بمعطف الفرقة مطر من أول المشوار إلى آخره
من أجمل مدينة ساكن أحزان. سلام يا سلام، جميل. 3 أبيات عيونك النجلة. يقول إن كان ما به وصل من بين الأحباب، إن كان ما به وصل من بين الأحباب، وش فايدة ذاك الحكي والتعرف؟ خلي هدب عينك يسولف للأهداب، ووعدك أنا والقلب تحت التصرف. هزمتنا كل التطرف والإرهاب، وفي عيونك النجلة هزمني التطرف. يقول توتر الشاعر بتقليب الأوراق. أنا قلت الخلف المشاعر لا تجيب معك أوراق. يقول توتر الشاعر بتقليب الأوراق، يتساءل الجمهور بآخر جديدة، ما للشعر بالأمسية نور وإشراق، وانت الحروف الساكنة والقصيدة. يا فاتنة كل المسامع والأحداق، هذه بعد وانت معانه بليدة، بالأمسية كل الجماهير عشاق. ما صفق الحاضر معك يفرق ايده، مع كل لفته منك تلوين الأعناق، واللي استدرتي صارت الناس سيدة. الشاعر انعد القصايد بالأشواق، مع كل لفته منك تلوين الأعناق، واللي استدرتي صارت الناس سيدة. الشاعر انعد القصايد بالأشواق، البيت لا قالها أبد لا يعيده. حنا عطاشة لين تروين الأرماق، في صوت نشبه بالحياة الرغيدة، بعيونك النعاس يا بنت ميثاق. بتبع مذاهب حورها والعقيدة، ما أقول أنا مشتاق يا قدم مشتاق. ورب الوله يا بنت ينزف وريده، شرحتي الخاطر وضيقتي أخلاق، وأنا العنيد اللي براس العنيدة. معاك أنا هارون ونخلت براق، بقول هذه طلتك يا زبيدة. يقول يا رزين الخطاوي يا عويد الأراك، يا رزين الخطاوي يا عويد الأراك، أزعل من لفيتي والله أنه رحل. أنت يا إنسان فجري واكسجيني هواك، وأنت شف الضوامي في فروع الدحل، شعر تالدها ملي ترضفينه وراك، جر كل النواظر والنهار انكحل، وانت كلمت داري كل حرف بشفاك، خوفي اللذغة تطلع ثم يهيج النحل. وانت كلمتي داري كل حرف بشفاك، خوفي اللذغة تطلع ثم يهيج النحل. قوحصي يا فرس والقاع قفر ودكاك، واضبحي يا عسيف مع صهيل الفحل. يا صغر حجمك الليلة ومكبر غلاك، أنت أنثى جمالك ماله والله حل. اقلطي مرحبا بك حي والله نباك، أنت ضيفة عزيزة وأنا راعي محل. دع الغزال بس يقول الحمد لله خلف فتح. خلف اللي فتح الباب. أنا هو سم أبشر. يقول خالد، يقول إشراقة الشمس عكس إشراقة عيونك. السلام. إشراقة الشمس عكس إشراقة عيونك، لا سلهمت في الغرام وهزت أشواقي، يا متعب إحساس ناس ما يشوفونك اللي يفتشوا في داخل أعماقي. الناس ما يعرفونك بس يقرونك لأنك خلاص غرايب داخل أوراقي. الناس ما يعرفونك بس يقرونك لأنك خلاصة غرايب داخل أوراقي. يدور في راسك إني يوم بخونك، ارتاح لا تنشغل في طريق فراقي. جنوني المنطقي يستوعب جنونك، غلاك رغم الظروف المتعبة باقي. هذا غلاك أنت، ذا طعمك وذا لونك، تملأ عيوني تملأك الخفاقي. الناس لا حاولوا فيني يغيظونك، اشرح ولا تنتبه السقع الشاقي. لا تلتفت للكلام ولا يهمونك، سعادتك فرحتي وازعاجك رهاقي. تعيش في داخلي واحس في طعونك، اموت في شوفتك وتموت في عناقي. تدري وش السر في حضوري يضطرونك، يسعون في ضيقتي وازيد في اخلاقي من كثر ماني بخايف. تدري وش السر في حضوري يضطرونك، يسعون في ضيقتي وازيد في اخلاقي من كثر ماني بخايف. لا يعرفونك اسكت مع ان الكلام يزيد في احراقي. جهات الاشواق صعب تخيب ظنونك، وشمس الوفاء من عيونك تعلن شراقي. واصلتني في الغرام وهاضت شجونك، وانا عن مواصلك ما ينثني ساقي. اجمع شرايين قلبي واعزف لحونك، ما دام حبك يعيش مستوى راقي. اجمع شرايين قلبي واعزف لحونك،
ما دام حبك يعيش بمستوى راقي، ما دمت تسكن بقلبي ما يطولونك، ازرع لك الشوق واحساسي لك الساقي، اقول لك شيء اضحك لا يهمونك ما دمت كاسب وفاي واحد ميثاقي. وش يقول خلف؟ خلف خلص، يقول خلصت، يقول انا تبت على الغزل اليوم. انا خلص مسكت خط الغزل ما في مدور. عشت والله خلاص. يقول عذرها لزعلتني بالعتب غيرة حريم، عذرها زعلتني بالعتب بغيرة حريم، وعذري ان اللي كتبته بالغزل كله خيال، نوب ارجع بالخيال ونوب ارجع بالقديم، ونوب اقول اني مقل ولا كتبت بهالمجال، واني اللي ما كتبت الشعر والله العظيم لاجل بفتن به بنات الناس يا بنت الحلال، ما شقيت بخد نوف ولا شقيت بعين ريم، من فضح قلبي جمالك ما ملا عيني جمال، من عرفتك يا ربيع العمر ماشي فالسليم، ماسكن سكة غلاتك لا يمين ولا شمال، من ملك مثلك ملاك وعاش ما هو مستقيم، أعتقد ما راح يمشي باقي سنينها عدال، ومن يعاف النصر والله ما يفكر بالزعيم، لو رجع يلعب حواري ما يفكر بالهلال، ومن يعاف النصر والله ما يفكر بالزعيم، لو رجع يلعب حواري ما يحول للهلال، بس لا جابت هجوس الشعر فكره بالصميم، كيف اطوفها وانا اللي عادتي صيد الجزال، مو صحيح ان القصايد كل ابوها سيم وكل مقام له مقال، وكل مقال له مقام، وكل مقام له مقال، ما اهيم بكل وادي مثل ما العالم تهيم، شابر وادي الدهاء وشارب ميه زلال، شاعرك يا بنت شاعر من فضل ربي حكيم، رابط عصابه جوابه قبل يفلق بالسؤال، ما على العقل الفهيم اللي يتعامل مع فهيم، البلا عقل يتوه من العوابه والخبال، لو صحيح ان كل مرأة خلفت رجل عظيم كان ما شفنا الفروق الواضحة بين الرجال، لكن أنت عقلك أكبر من خرابيط الحريم، كملك ربي بعقلك فوق ما بك من خصال، داهية صدر الشمالي مع تفاصيلك غشيم، استحليتي خفوقه يا حلاه من احتلال، ذا جديد الشعر كانه مزعلك شعر قديم، وانت اللي ملهمتها واقعا ما هو خيال. أبشر يا كثرهم لا قلت لك عرفة وجيه، ويا قلهم لا قلت قدر ومعزة، رجل تعزه بعد ما تلتقي فيه، ورجل قبل لا تلتقي به، ورجل ترزه بالمجالس مباديه، ورجل فلوسه بالمجالس، ورجل يموت ولا يجيبون طاريه، ورجل يجي طاريه في كل، ورجل ضعيف ويستفزه معاديه، ورجل كلام عداها ما يستفزه، ورجل يهزه بعض موقفه ويشقيه، ورجل ما هو بيات موقفه يهزه، ورجل تلزه يعترف لك بخافيه، ورجل على خافيه محدنا يلزه، ورجل يوزونه ويزعل بن يخيه، ورجل يزعل من يحاول يوزه، ورجل يغز بحلق ربعه بلاويه، ورجل بحلق عداه ربعه تغزه، ورجل يفز اللي يسمع من يناديه، ورجل على الطولات ما فيها فزه، ورجل تكزه لازم انك توصيه، ورجل بليه ما توصيها كزه، من لا فرش المرجله ما تغطيه، ومن لا يخز الناس بعدين يخزه. عطني السهر وخذ راحة البال والبال، أنا السهر حد بزوايا جفوني، جدبة عيوني والسما حفنة ظلال، واللي تبيه أبعد مداه بعيوني، ما عاد بعدك باقي الحال للحال، أرجوك خلني لا تبيح سكوني، له بحر هالحزن في صدري الجال، ويا كثر ما فارقت ليه ودعوني، وله زهر تربه نبت عشبه وسال، وحيدت له قلبي الذي بيعوني، مواجعي حزن وهم وغربال، ما سافرن هذه المراكب دوني، راحوا حبايب ديرتي وباقي اطلال، وهذا الفتيل اللي شعلوه واتركوني، خلي السهر وارتاح يا خالي البال، هذا السهر شقق زوايا جفوني. يا سلام.
أنا عاد شيء متخذ لون آخر لربما يكدر خاطركم ولا متمات، لكن اللي في القلب الله يعلم به، يعني القلب أخضر دائما. حادي الركب، شب في عصاك النور وارحل مع الدرب، غيرك رمال الدرب أجمل سنينه. شب في عصاك النور وارحل مع الدرب، غيرك رمال الدرب أجمل سنينه. درب العمي ما كان أعصى على الصعب، مبصر على قل النظر في يدينا. تبرك تقول الأرض لو يبست السحب، تكبر على شط الأماني مدينة. يلي في عصاك مساوي القرب، مساوي البعد والقرب، يعل رب الكون مثلك يعينه. تسريبك الأيام يا حادي الركب، الخوف قبر والمنايا سكينة. تسريبك الأيام يا حادي الركب، الخوف قبر والمنايا سكينة. قدرك تشيب وحالت بعمرك الشهب، الشمس سودة والأماني سجينة. شب في عصاك النور لو خانك الدرب، غيرك رمال الدرب أجمل سنينة. سلام سلام سلام. يقول يا عاشقين الزين ما عندي عتب، يا عاشقين الزين ما عندي عتب إلا بوصف الزين ربي يحرسه. يا قو يا ذاك العطر عند المهب لا نسنس الوادي تزيد النسنسة. لا من مشت في سوقها طاح الحطب، تمسك ثوى العاشق وتلعن مترسه. من شافها يقول قليلة أدب وهي ما تخلي شيء إلا وتلبسه. لا من مشت في سوقها طاح الحطب، تمسك ثوى العاشق وتلعن مترسه. من شافها يقول قليلة أدب وهي ما تخلي شيء إلا وتلبسه. متغطرسة لو أنها فوق الكنب، وعشقا الحلوة لجت متغطرسة. تمشي وراها الناس من صوت الكعب، تروح طربانة وترجع مفلسة. ايفونها يا ناس ما عمره قلب، من منعم اصبعها ما تقدر تلمسه. سلامتكم. يقول دايم بقلبي يريش العين مركوز. اي والله الله يبيض. شفت شلون كله من خلف المشاعر فتح غرف الغزل وهيض علينا الجرح. يقول دايم بقلبي يريش العين مركوز، وما بين نبضات الخفوق ارتكازك. اعتازلك والله يبعد لي العوز، يا بخت من يملك قليبك وحازك. اكلمك ما غير تمد لي البوز، وانا ابتسم واعرف طريق انتهازك. دايم تليفونك عن العام مهزوز، يا اخي انتبه مره لشاشه جهازك. دايم تليفونك عن العام مهزوز، يا اخي انتبه مره لشاشه جهازك. يا نغمه طارت مع صوت فيروز، ويا حرف متحرك من احساس نازك. ترى الجمال اليوسفي فيك محجوز، وقبيلتك لها الفخر باعتزازك. ما ظن تحتاج الكانون وانت مفروز، موت انحمر حتى بصورة جوازك. سلام. ترى هذه أول مرة، أول أمسية أقضيها كلها غزل عشانكم. بأول ليالي أرشفت طيش الخفوق الذكريات، بأول ليالي أرشفت طيش الخفوق الذكريات. في ظل آخر مرحلة عشق غصونه ضافية، متغطرس حد العمى ماني بيم المترفات. متحضن كفوف الهنوف أم الحروف الدافية، ما تجسر إلا الواثقة في نفسها بين البنات لمواجهة الطيف الجسور اللي بعيني وافية. لين استهلت واقبلت يسبق خطاويها ثبات، بنت ملامح حسنها تسري عليها القافية. ما كن ربي خالق انثى سواها بالحياة، في ربع ما تملك مشت بين الحنايا حافية. ما هي خشبت حبس حبست في حبسها 5 خشبات، إلا حبست حتى النفس فيهن يمال العافية. جتهن تحداهن على ما يملكنه من صفات، تقول أنا اللي عن قذا عينه صفاتي شافية. تمسح خطاويها
خطى ما قبلها من معجبات، خلت عموم أفعالهن تجزم بلا النافية، تشاورن ما بينهن وش العمل وش السوات اللي ظهر منها بهر، كيف الأمور الخافية. تقول ما حسد البني إلا على شوف المرات، لأن الوجيه الطافية فيها تبين صافية. أما أنا ومرايتي رغم الحلا متناقضات، هاجرتها خاف أجهر عيون العبادة الغافية، لله در الواثقة جتني بدون مقدمات. تقول وحدي في ربا قلبك تراني كافية، بالمختصر طيش قطع حبل الرشاء بالذكريات، وافرد هجوسه يحتضن سحب القصيدة اللافية. ضيعت عمري أحسب الشبة هي السكر نبات، حتى ظفرت بنكهة السكر وذقت العافية. كان المحبة مشكلة شاعر القوم. طيب يا أخوي القوم مش مشكلتها. كان المحبة مشكلة شاعر القوم. طيب يا أخوي القوم مش مشكلتها، نمت ولا عشت ضايق ومهموم، أجمل مراحل دنيتي مرحلتها، الجادلة اللي وجهها والقمر توم، ما شفت بين البيض من شاكلتها، العقل كوم وروعة أوصافها كوم، من طاحت عيوني عليها ملتها، ضاعت علومي ما بقى عندي علوم، تملكت روحي غلا واشغلتها، أحبها حب أكبر القوم للقوم، ولوم نفسي لا سهت وهملتها، أعطيك شيء يسد حلقك عن اللوم، نفسي وأنا اللي راضي ببهذلتها. مرة من المرات قامت من النوم وجت أمها عند السرير سألتها تبي تقول شلونها بنتي اليوم، وشافت مفاتن حسنها وذهلتها، قالت هني اللي تصبح بهن دوم، من زينها حتى أمها غازلتها. الشباب هذول بحاسبهم، اطلع غزل بس اللي عندك. انا وياهم بعد الامسيه في حسابنا، قايل لهم انا جماعه وطنيات نبي اجتماعيات، يعني بيخلوني انحرف وانا غير قابل للانحراف. يقول البنت هذه غير عن كل البنات. الله. يقول البنت هذه غير عن كل البنات، أنا عدو اللي يثير شعورها، توزع الفرحة على 4 جهات، وشلون ما نفرح بوقت حضورها، في حضورها تخلي العالم شتات، اللي طغت على الظلام بنورها، الأمسية والطاولة والمايكات حنا الثلاثة كلنا جمهورها. الأمسية والطاولة والمايكات، هذا وأنا تايب والله. يقول الأمسية والطاولة والمايكات وحنا الثلاثة كلنا جمهورها، فيها ثقة إلا بعد فيها ثبات، ترفض تغير شيء من دستورها، متغطرسة ولا تحب المغريات، وتاريخها الماضي يعزز دورها. لو إنها يا ناس ما تلبس عبات تخلي العالم تحفر قبورها، لو إنها يا ناس ما تلبس عبات تخلي العالم تحفر قبورها، اللي استدارت راحت العالم شتات، ولا هي بحاجة من يدير أمورها، الفاتنة اللي ما تعرف تقول هات تقول هاك، أفراحها وسرورها تعيش قبل تنام أجمل ذكريات، وتقوم ويغرد لها عصفورها، اللي فرحها يمنحك طعم الحياة، الحزن ما يمشي مع ديكورها، تطغى على كل البنات المترفات، واكبر تواضعها يزيد غرورها، تغار منها المترفات الناعمات اللي تضيعهم بنظرة حورها، اللي خذت كل المدايح والصفات، الليل ما يقدر يطفي نورها، لو يكتب الشعر فيها معلقات تتعب الشعر 7 بعورها. أنا أشوف أبو محمد إني ختم في قصيدة، والله إني أحبها واجد وبعيد عن الغزل، لأني خلاص قررت أذوب. هل الشمال واجد ولا؟ طيب لا والله ان القصيده يقول يا صاحبي حرك بنا صوب الشمال، واقلط بنا على وسيعين الصدور، اللي غلاهم عاش عمره لا يزال يرقى سما ويشع في التاريخ نور، وانا من الطنخة أحب من الرجال اللي لهم على الكرم سمعة ودور الطيب، شفتها في ميلة العقال شبت مواقفهم مثل عود الطيب، شفتها في ميلة العقال شبت مواقفهم مثل عود البخور، اللي شموخ أفعالهم مثل الجبال حلالة كبار الصعايب والأمور، من العطاء ما ينكسر سوق الريال، ومن الكرم ما تلحق يديهم قصور، فلوسهم
طارت على سوق الحلال وديوانهم مليان من سوق فلوسهم، طارت على سوق الحلال وديوانهم مليان من سوق التمور يوم الفقر ومواجهة سود الليال والجوع قاسي والليالي في دبور. إدلالهم تغنيك عن كل إدلال وقدورهم تغنيك عن كل القدور. إدلالهم تغنيك عن كل إدلال وقدورهم تغنيك عن كل القدور. من وسع خطرهم يموت الانفعال ولا يضايقهم قصيرين الشبور. حتى الخطا ما للخطا فيهم مجال وعقارب الساعة على المخطي تدور يوم الفقر ومواجهة حتى وعقارب الساعة على المخطي تدور. كبيرهم لا كبرت الدعوة وقال في المعضلة تلقى مع حكمة وشور. صغيرهم على الوفاء والاعتدال لا يمكن يخون الرفيق ولا يبور. صغيرهم على الوفاء والاعتدال لا يمكن يخون الرفيق ولا يبور. من وسع خطرهم يموت الانفعال ولا يضايقهم قصيرين الشبور. حتى الخطأ ما للخطأ فيهم مجال وعقارب الساعة على المخطي تدور. شنوا على كبار المواقف احتلال كل يسجل له على الوقفة حضور وتكاتفوا دون الوطن والدم سال وفجوا علشان الوطن كل النحور. تكاتفوا دون الوطن والدم سال وفجوا علشان الوطن كل النحور. تظهر مواقفهم على أي حال حتى ولو هم ما يحبون الظهور وكلامهم مثل القصايد والخيال من أول الفكرة لسبع البحور. وأنا من بلادي وصلت الاحتفال والشوق ياخذني إلى رحلة عبور. بس الأكيد إني أحب أهل الشمال أهل الحجاج الطلق وساع السدور اللي يجي له في مدايحهم مجال ولا يقول الشعر ما هو بمعذور. السلام عليكم. عشت والله عشت يا خالد عشت ابو محسن بيض الله وجهك ما عليك. والله يستاهلون. أتمنى أن قدمنا أمسية يعني أنا مناقشاتي لأنها أنا أعلمك أحيانا الجمهور يخليك تقول لي في خاطرك والله العظيم تجد الفرصة اللي توجيه السمحة المبتسمة دائما ومتفاعلة. أنا أشكركم على تفاعلكم. أشكركم لأن لو سألت الشعراء قالوا من أجمل الأمسيات اللي قدمناها اليوم في حضور يعني المبدعين. بعدين ترى من يقول قدام شعراء كلهم شعراء يعني مبدعين يعني لا تقول غلطة تروح فيها يعني. يا أبو محمد يعني شكرا للشعراء شكرا لخلف المشعان ويستاهل تحية أبو موسى. وشكرا لصالح الريسي وشكرا لصقر الشمال مر الحميد وشكرا أبو محمد. شكرا لي أنا يعني. شكرا أبو محمد. أنا أشكرك بطل المظلوم